الحسنة قاتي سقل معيوتا ويرتو واسف جارمي إجاب قرى ومتاتي ركو إدو سانفرمي شايا كان كيتا وهوا كان كمسي في قمنا نوججبا دقمتاتو موعظة الحسنة نوججبا دقمتاتو موعظة الحسنة بسم الله فرتو خيرين بنو دبدبنا هرلي لك الحمد يا إلهي فارو يوم عملي إسلام ما نبدا زيكنا قلتي ساجبنا إذا تلتجرون ما فيجروا في جرنا إرقى ربي تعالى ما إسا ولا لا نباسي صلوات في سلامة هل كان قيا الربوسي أهل الصحابة هندوما وراه جيل أدادي نسن ملك سوى الجومان والنفود ندادي الله أكبر يا نراق يا أدى مركز دواء بسنو وحدة إسلام ما كلي هلا وجهك بسنو مجموعة موعظة جتشو بيرو أواسف نمي أبوكاتو أواسندا ركو إدو سافرمي أبوكاتو أواسندا ركو إدو سافرمي كايو قدان قدابتي ركو هواسان دندهو مولا النساء كان قدا ربين قلمان نفاقه دكتور تفعل المني بؤور ساجب فتي أما يما دين إسلام ببلسوا كرور فتي أما يما دين إسلام ببلسوا كرور فتي لا تسقل معيوتا إجاب قرى ومتاتي ركو إدو سانفرمي شايا كان كيتا وهوا كان كمسي في قمنا نوججما دقمتاتو موعظة الحسنة نوججما دقمتاتو موعظة الحسنة أيونا ونبوري بكنا واسف جراتا أواز نزفول درد ما بكاو في جب فتا أداني كودو هواسا وجي ذاتي بفا أستاذ كاشا بكرو أماز ملادا نففا ركو في نفاجو كان هواسات ربوزا كوني رقام البربادا هجي موعظات إبسا عالم مليك دكتوروتا فتوى دفيا مغفرة خير هواسا جرانا تكافين بكورا خير هواسا جرانا تكافين بكورا قيانا لكن دعاتا وايد فينو دبتو أواز ساسي والقاي سنة قرقودا وجتو مجموعة موعظة جرا قلب أيوتا فلما نوجد جباد سجنات أنت أمالي أولما نوجد جباد سجنات أنت أمالي أولما نام خيري فاجو
sumayyotaaf dilaalonni sinis jabadhaa sababa qabsoo guddaan har'a gahee diiniin kun waa taphaa miti ifaaje warroota kaalee shahiidan dhiiraa dubartii ifaaje warroota kaalee shahiidan dhiiraa dubartii gaati sagal maayyota wiirtuu hawaasaaf jaarame ijaaf gurraa uummataati rakkoo hedduu isaan furame caayaa kan kee